شوفوا البنات، je vous raconte شوية واش راني ندير اليوميات تاوعي. Ça fait un mois، كل يوم صباح الحاجة الاولى اللي نديرها نهبط للبحر نعوم وحدي، بحر فارغ، كلش كاع مليحه، المشاكل، الخوف، القلق، ما على باليش واش راهو جاي، البكا، الهموم، القنطه، انا ندخل للبحر نعوم، نحكي نحكي هكا مع البحر نحكي. وعلى بالكم مع الصباح ما كاين حتى واحد وما راهوش بارد البحر، راهو سخون. نبدا نحكي: يا ربي علاش هكا؟ يا ربي كيفاه ندير؟ يا ربي سهل لي، يا ربي بعد عليا الناس، يا ربي انت على بالك واش كان في قلبي، يا ربي راني صغيرة وصراو لي كاع هادشي، يا ربي وش هكا. نحكي هكا مع البحر، عباك واحد la thérapie. اني نقول لكم نخرج انسانه واحدة اخرى، نخرج انسانه تكون عندي l'énergie، نقدر نكمل كامل نهاري ونقدر نكومباطي الدنيا بها باللي فيها. شغل ربي سبحانه يعطيني واحد القوه. والله هذه قلت نقولها.